يوفينا اليوم اردوف. يوفينا يوم يوفينا يوم اردوف يوفينا يوفينا يوم اردوف يوفينا يوفينا يوم اردوف يوفينا يوفينا يوم اردوف يوفينا. هذا مشينا هواي لاجلك ما تعبنا، مشينا هواي لاجلك ما تعبنا، وبس انا اريد اشوفك. ما تعبنا الك موقف ويانا وما تعبنا، التعب للزين والعدة حمية، التعب للزين وابن الزين اتعنى ووصل الداره، مهذب بالحكي موزون يرضي الناس بركان. هذا الزين وابن الزين دوما يحامى عن داره، وحطيته بعيني عضاي الزين العكار. حطيته بعيني هاي الزين، حطيته بعيني هاي الزين، وحطيته بعيني هاي الزين، وحطيته بعيني هاي الزين، وحطيته بعيني هاي الزين، وحطيته بعيني هاي الزين، حطيته بعيني. اللي يسولف سالفة تستمع سالفته، وحق الخال من يفتخر بابن اخته. اللي يسولف سالفة تستمع سالفته، وحق الخال من يفتخر بابن اخته. انا جيت على خال اليوم جيكم والعلى من الصغر راغب. مو مثل الخولة تم خولة كم تفرق، مو مثل الخولة تم خولة كم تفرق، مو مثل الخولة تم خولة، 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 مو مثل الخولة تم خولة. خالتنا ابن اختنا، اسمع اسمع، خالتنا ابن اختنا وانت كل الزين، واحنا وياك عالطيبات متحزمين. خالتنا ابن اختنا وانت كل الزين، واحنا وياك عالطيبات متحزمين. ايش ما تامر يا خاله احنا مدين، وكون ابن اختي حمدون هي الخالص ما حمتولي. كون ابن اختي حمدون هي الخالص ما حمتولي، كون ابن اختي حمدون هي الخالص ما حمتولي، كون ابن اختي حمدون هي الخالص ما حمتولي، كون ابن اختي حمدون هي الخالص ما حمتولي. اريد ابكي، اريد ابكي على الشايل ونوحا، وروح اتذكر الماضي ونوحا ليل نهار بالله، ونوحا على العافانه وسكن برض الوطية. بلياكم يا اخوتي صرت مثل الكسرة وجناحه، مثل البحر غرقان ويدور. اقضي الليل انا بنوح وروحي غير مرتاحة، الاخ سلاح التزامن فيه شاشله بحياة الفاقد. وايس ما تلقى اسمع يا الشال ابن امه، ايس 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 ما تلقى. هو ما هو. يومي يا عزيزي شيل طق صبرك وطق صبري. يومي يا عزيزي شيل طق صبرك وطق صبري، او تمنيت الحفر قبرك يا بعد اهل حفر قبري. انحنيت قبال شامت لي تلن خضعيت، ما يدرون بخيم كسر. شلون تعوض الوالد والجنازه تهوس بيه؟ شلون تعوض الوالد والجنازه تهوس بيه؟ والجنازه تهوس بيه؟ شلون تعوض الوالد والجنازه تهوس بيه؟ والجنازه تهوس بيه؟ شلون تعوض الوالد والجنازه تهوس بيه؟ والجنازه تهوس بيه؟ شلون تعوض الوالد والجنازه. بارك الله فيك. تعبوا تعبوا. هذا جيبه. هذا حسين، حسين فليح. شنو؟ يا سويتش. فيديو بعد صورة. مدينة العمارة، خلينا نحكي مدينة العمارة. أبو علي جاي فاتح.